أهلا بيكو. النهاردة معانا قصة الواحد مش عارف يوصفها ازاي بصراحة. خليط كده من حاجات غريبة، طموح على عبث على كوميديا سودا يمكن. القصة عن شخصية اسمها عطية، من قرية اسمها قرية الحلاتيت. لو نتخيل المشهد سوا، فرحة ولمة وزغاريت بيستعدوا يودعوا الشاب عطية، ابنهم اللي داخل على ال30 كده، وأول واحد في تاريخ القرية دي كلها يسافر بلد أجنبي، ألمانيا تحديداً. الشنطة بتاعته بيقولوا كانت شنطة هدوم صغيرة خالص، بس الطموح اللي جواها كان كبير قوي، أكبر من القرية نفسها يمكن. القرية كلها بناسها ببهايمها بالكلاب بتاعتها، كله كان واقف في الشارع بيودعه. حدث جلل بصراحة. الرحلة دي بقى اللي بدأت بطموح علمي كبير قوي وحلم بجائزة نوبل وكده، لا دي خدتنا في حتة تانية خالص، منعطفات وسكك غريبة جدا، لحد ما عطية رجع تاني لقريته، قرية الحلاتيت دي، ومشي في طريق تاني خالص ملوش أي علاقة باللي بدأ بيه. يلا بينا ندخل في تفاصيل الحكاية دي ونشوف إيه اللي حصل بالظبط مع عطية ابن الحلاتيت. وعطية بقى بيودع مين بالظبط؟ ركزي في التشكيلة دي: زوج خالته وزوج عمته وزوج أمه، وطبعا أمه نفسها. وآخر حد قبل ما يركب الميكروباص للمطار راح سلم على جده مسعود اللي كان عيان. التلات أزواج دول بالذات تحسي إن في سر وراهم. أكيد هنعرفه بعدين غالبا. طب والتجمع ده كله، الإبهار ده بيدل على إيه؟ بيوريكي قد إيه فكرة السفر للخارج دي حدث جلل في بيئة بسيطة زي دي، حاجة استثنائية أما بقى حكاية الأزواج التلاتة دول، زي ما قلتي، دي نقطة مهمة وهنعرف معناها بعدين. ليها علاقة بشبكة المصالح والعلاقات جوه العيلة والقرية. طب والسبب الحقيقي المعلن للسفرية دي كلها إيه؟ بكل الهيصة دي هنا بقى تبدأ الكوميديا الساخرة. الكلام اللي كان ماشي في البلد إنه اكتشف وحدة زمن أصغر من الفيمتو ثانية. يا نهار أبيض! فهمتوا ثانية مرة واحدة؟ ده إنجاز خطير فعلا لو حقيقي. بالظبط، يستاهل نوبل على طول، والعالم كله بره قاعد مستنيه بفارغ الصبر، مطلوب بالاسم طب وللتوضيح بس، الفيمتو ثانية دي اللي هي بتاعت الدكتور زويل الله يرحمه؟ هي دي بالظبط. بنتكلم عن جزء من مليون مليار جزء من الثانية، فاكتشاف حاجة أصغر منها ده طموح خرافي بصراحة. وده اللي بيخلي اللي حصل بعد كده مفارقته كوميدية وساخرة لأبعد الحدود. وصل بطلنا أوروبا بقى، واستقبلوه إزاي؟ استقبال يليق بنوابغ العالم. استقبله دكتور هيرش بنفسه، أستاذ فيزياء معروف في فرانكفورت، وخدوا على طول على قاعة محاضرات مليانة فتحالي الفيزياء وحساب المثلثات. النخبة دخل عطية القاعة بثقة طبعا. أكيد بمنتهى الثقة. مسك الطباشيرة وراح كاتب على السبورة معادلة الفيمتو ثانية الأصلية بتاع الدكتور زويل. الناس كلها قامت سقفت بحرارة، بداية تحسيها مبشرة جدا. لحد هنا تمام، قصة نجاح شاب مصري وصل للعالمية. بالظبط، ماشية في الإطار التقليدي اللي كلنا عارفينه، الموهبة اللي بتلاقي التقدير بره. بس كل ده كان مجرد تحضير للحظة الانفجار الكوميدي بقى. لحظة الحقيقة، جه دور عطية يعرض اكتشافه، هو عمل إيه؟ بمنتهى البساطة والناس كلها مترقبة، كتب الآتي: فيمتو ثانية نقسم على 2، إذن الناتج يكون نصف فيمتو، وهكذا أصبحت لدينا وحدة زمن أصغر. بس كده خلصت المعادلة. إيه ده؟ بالبساطة دي؟ طب والدكتور هيرش والعلماء قالوا إيه؟ الدكتور هيرش حاول ينقذ الموقف. قال له: طب يا عطية، ما نجرب نقسم على 4، يبقى ربع فيمتو وكده. رد عطية كان إيه بقى؟ أنا متشوقة أعرف. رد عطية كان الصدمة الحقيقية، قمة العبث والسخرية. قالوا: لا، هذا غير ممكن، كده تبقى خسرانة معايا والفيمتو مش هيجيب تكلفته. يا خبر! خسرانة؟ تكلفة إيه؟ بيتكلم في علم ولا في تجارة؟ فضيحة طبعا. هي دي بقى قلب السخرية والنقد في القصة كلها، إنه يحول مفهوم علمي معقد لمسألة مكسب وخسارة وتكلفة بمنطق التاجر أو الفهلوي البسيط. ده بيكشف عن الشرخ الرهيب بين الطموح المعلن وطريقة التفكير الفعلية. مش مجرد موقف يضحك وخلاص، لا، ده بيوريك إزاي الأفكار الكبيرة ممكن تتفرغ من معناها خالص. طبعا بعد الموقف المحرج ده، عطية رجع الفندق حالته صعبة أكيد. أكيد. رجع لقى رسائل واتساب مستنياه. من مين؟ من مين؟ التلاتة بتوع الوداع؟ بالظبط، زوج عمته وزوج خالته وزوج أمه.
بيقولوا له الحق جدك مسعود تعبان جدا ولازم ترجع مصر فورا. طب ما يرجع، إيه المشكلة؟ المشكلة إن الكلام ده كان يوم الثلاث، وأقرب طيارة مباشرة لمصر كانت يوم الجمعة، يعني بعد يومين. عطية بقى كالعادة قرر يتصرف بمنطقه الخاص. عمل إيه المرة دي؟ هنا بقى فصل جديد من فصول العبث العضوي. بدل ما يستنى يومين في ألمانيا ويريح دماغه، لا طبعا، لأ إيه؟ حجز طيران من ألمانيا لفرنسا، ماشي. ومن فرنسا؟ من فرنسا للهند. وصل الهند يوم الخميس، للهند؟ ليه يعني؟ محدش عارف. ومن الهند رجع تاني على ألمانيا، وصل ألمانيا الجمعة الصبح. رجع ألمانيا تاني؟ وبعدين؟ وبعدين من ألمانيا خد الطيارة أخيرا لمصر. يعني وصل مصر في نفس الميعاد تقريبا اللي كان هيوصل فيه لو استنى الطيارة المباشرة الأولانية. لفة كعب داير ملهاش أي 60 لازمة. لا بجد مش ممكن. رحلة كوميديا سودا لوحدها دي. فعلا الرحلة دي بتلخص شخصية عطية. مجهود جبار وحركة كتير، بس النتيجة صفر، بل بالعكس تعقيد للأمور من غير أي داعي. منطق غريب بيشتغل بيه. المهم وصل عطية بالسلامة بعد اللفة العجيبة دي. وإخبار الاستقبال في القرية إيه؟ استقبال يليق بالبطل العائد، بس بشكل أغرب شوي. قبل ما يدخل القرية بيقولك الماعز بدأت تصيح والكلاب تنبح، والأعجب بقى إن 4 فرخات باضوا في نفس اللحظة. إيه ده بجد؟ كأن الكون كله بيحتفل بعودته يعني. حاجة كده، لمسة فانتازية ساخرة بتعلي من أهمية الحدث. ولما وصل لقى مين في استقباله؟ التلاتة بتوع كل مرة؟ هم بالظبط، ومعاهم العمدة المرة دي كمان. وطبعا فقرة أساسية، شرب الشاي. قعد شرب شاي مع العمدة، وبعدين مع شيخ البلد، وبعدين مع الغفير. بروتوكول كامل. الشاي ده عنصر أساسي في حياة القرية فعلا. طب وفي وسط الأعداد دي حصل إيه؟ وهو قاعد كده لمح بنت شيخ البلد اسمها ندى. البنت شكلها لفتت نظره وعجبته، وهي كمان بصت له بصات فيها إعجاب. يعني أي حد طبيعي يقولك بس قصة حب هتبدأ. لكن عطية مش أي حد طبيعي. خالص. فجأة كده قرر إنه هيتجوز بنت خالته أماني. نعم؟ بنت خالته؟ ليه بقى إن شاء الله؟ علشان، وده المنطق بتاعه، يسمي بنته الأولى ندى على اسم البنت الأولانية اللي عجبته، عشان يعمل لنفسه حدوتة تضحية الناس في البلد كلها تتكلم عنها. يقولوا شوفوا عطية ضحى بحبه إزاي. ده تفكير مش طبيعي بالمرة. طب وبعدين كمل في الموضوع ده. اتجوز أماني فعلا، وخلف منها وسماها ندى. طب بعد مغامرات الجواز العجيبة دي، عطية كان لسه عايز يثبت نفسه في البلد؟ طبعا كان لسه مصمم يبقى من كبار الحلاتيت. راح لمين يسأله؟ لزوج خالته، الخبير الاستراتيجي بتاعه. قال له أعمل إيه عشان أبقى من الكبار؟ قال له إيه زوج خالته؟ قال له الكبار دول يا عطية اللي بيقعدوا في قعدات الصلح ويحلوا مشاكل الناس. عطية مسك في الكلمتين دول. وعمل بيهم إيه؟ راح طبعا يطبق فورا. راح لجيرانه، عيلتين، عيلة حسن وعيلة سعيد. دخل قعد معاهم وشرب شاي وقال لهم بصوا بقى، أنا جاي أصالحكم على بعض. طب هما كانوا متخانقين أصلاً؟ لا خالص، مفيش بينهم أي مشاكل نهائي، بس هو أصر يصالحهم. وفضل كل يوم يروح يقعد عندهم ويعيد ويزيد في المصالحة الوهمية دي، ويتغدى كمان على حسابهم. يا نهار أبيض! لحد إمتى بقى؟ لحد ما العيلتين نفسهم زهقوا منه ومن مصاريفه اليومية دي، وقاموا متخانقين مع بعض بجد. والسبب هو عطية نفسه. يا دي المصيبة. يعني هو اللي عمل المشكلة في الآخر؟ بالظبط، محاولة ساذجة جدا إنه يكتسب مكانة عن طريق التقليد الأعمى. بيقلد شكل جلسة الصلح من غير ما يفهم أي حاجة عن مضمونها، والنتيجة كانت كارثية. طب ولما اتخانقوا بسببه عمل إيه؟ خدهم وراح بيهم لمين؟ للعمدة طبعا. وهناك رجعنا لطقس إيه؟ شرب الشاي. أكيد، مع العمدة والشيخ الغفر، وحتى مع راجل غلبان كان واقف بيبيع ذرة مشوي جنب المركز بالصدفة. الشاي ده بطل مش بيروح من المشهد. واضح إنه رمز مهم في القصة دي. طب بعد فشل الصلح الوهمي ده، مراته قالت له إيه؟ مراته تدخلت بقى وقالت له كفاية عبث وشوف لك مشروع حقيقي تاكل منه عيش. عطية فكر وقرر يعمل مشروع يخدم البلد فعلا. مشروع إيه المرة دي؟ قرر يبني ملعب كرة قدم. الفكرة بصراحة عجبت الناس والشباب فرحوا بيها جدا. بداية كويسة أهو. بس عطية لازم يحط التاتش بتاعه طبعا عشان يجذب الناس أكتر للملعب. عامل إيه؟ فتح جنبه عصارة قصب مجانا ببلاش. ببلاش؟ إزاي يعني؟ يعني الشباب يدفعوا فلوس عشان يلعبوا كورة، وبعدين يشربوا قصب زي ما هم عايزين ببلاش على حسابه. طب ما ده خراب بيوت. المشروع ده هيخسر طبعاً. وهو ده اللي حصل.
لما لقى الشباب على حد تعبيره خربوا المشروع من كتر القصب المجاني، قرر يصلح الوضع. إزاي بقى؟ هيقفل العصارة؟ لا طبعا، ده عطية. عمل إيه؟ قلب المعادلة كلها، خلى لعب الكورة في الملعب هو اللي ببلاش، وعصارة القصب هي اللي بقت بفلوس. لا مش ممكن، ده تفكير يمشي بالعكس فعلا. هو ده المنطق العطوي المعتاد، قرارات تجارية عكس أي منطق اقتصادي. الحلول دايما ملتوية وغريبة، والنتيجة يا كارثة يا كوميديا. وسط كل اللخبطة دي، الجواز والمشاريع الفاشلة ومحاولات الوجاهة، عطية افتكر حاجة مهمة نسيها. يفتكر إيه؟ افتكر إن جده مسعود كان عيان، وإنه أصلاً رجع مخصوص من ألمانيا عشانه. ياه، ده نسي خالص. جري فوراً على بيت جده. أول ما وصل لقى مين مستنيه عند الباب؟ أكيد التلاتة، فريق العمل بتاعه. بالظبط، زوج الخالة وزوج العمة وزوج الأم. قالوا له بصوت واحد: جدك عايزك ضروري لوحدك يا عطية. لوحده؟ إشمعنى؟ دخل عطية لجده، والجد شاور للتلاتة يطلعوا بره الأوضة. بقى كان الجو متوتر وفيه قلق مش طبيعي. القلق ده ما كانش عشان صحة الجد غالبا، صح؟ لا طبعا، القلق ده كشف المستور كله، بيكشف صراع تاني خالص، صراع على الفلوس والميراث. طب وإيه اللي حصل وهم بره؟ وهم واقفين قلقانين، زوج خالته قرب من زوج عمته وهمس له: أنا قلبي مش مطمن، شكل الجد جاب عطية لوحده عشان يقول له على مكان الكنز المدفون جنب بيت العمدة. لو عرف مكانه هياكل التورتة لوحده. كنز! هنا بقى اللغز كله اتحل، عشان كده كانوا مهتمين بيه من أول. بالظبط. كل الاهتمام ده والاتصالات والقلق ما كانش عشان عطية ولا عشان الجد، كان عشان الكنز. الطمع كان هو المحرك الأساسي. بعد شوية خرج عطية وقال لهم: جدي عايزكم كلكم. دخلوا كلهم للجد. إيه اللي حصل جوه؟ دخلوا كلهم، والجد بص في وشهم واحد واحد، وبعدين بمنتهى القوة رغم مرضه أعلن قراره الأخير: عطية ابني سيكون كبير عائلة الحلاتيت من بعدي، وسيكون أكبر حلتوت فيكم. هل من اعتراض؟ أكبر حلتوت فيكم؟ اللقب ده لوحده قصة. طب والتلاتة ردوا قالوا إيه؟ بصوا لبعض كده لحظة، وبعدين ردوا في صوت واحد كأنهم متفقين: اللي تشوفه يا جدي. وبكده تم تنصيب عطية رسمياً كبير عيلة الحلاتيت وأكبر حلتوت فيها. لقب غريب جدا ومثير للسخرية فعلا. كلمة حلتوت دي معناها إيه بالظبط؟ هي كلمة عامية ليها كذا معنى، ممكن تيجي بمعنى الكسلان أو الفهلوي أو اللي مش بيعمل حاجة مفيدة. فلما الجد يعينه أكبر حلتوت، دي قمة التورية والسخرية. هل هو بيعترف بيه كقائد فعلا، ولا بيسخر منه وبيقول إنه كبيرهم في الفهلوة والكسل؟ اللقب نفسه جواه نقد لاذع على الوضع كله. طب والمسلسل العبثي ده خلص على كده؟ عطية بقى كبير وخلاص؟ لا طبعا، لازم تحصل حبكة درامية جديدة. فجأة كده رجع من السفر زوج أخت عطية، كان غايب بقاله سنين في دمياط بيشتغل. ورجع عمل إيه؟ لما عرف إن عطية، أيوة عطية بالذات، هو اللي بقى كبير العيلة، الموضوع ما عجبوش خالص، وقرر يعترض بطريقة أغرب من الخيال. عمل إيه يعني؟ اتخانق مع عطية؟ لأ، عمل حاجة أغرب بكتير. راح المحكمة، رفع قضية إثبات نسب على العمدة. على العمدة؟ إيه علاقة العمدة؟ العمدة نفسه اتجنن، قال لهم: أنا مالي ومال مشاكلكم العائلية دي. الراجل دخلوا صدمة نفسية وقال لهم: شيلوا الكنز بتاعكم ده فورا من تحت بيتي، أنا مش ناقص قرف. ده الموضوع بقى سيرك رسمي. طب وأهل عطية وافقوا يشيلوا الكنز؟ لا، رفضوا، والمشكلة كبرت، وكانت البلد كلها هتقوم على بعض بسبب الكنز والعمدة وقضية النسب العجيبة دي. وفي وسط الفوضى دي كلها عطية عمل إيه؟ هنا بقى تدخل أكبر حلتوت. وقف عطية وسط الناس وقال لهم كلمة واحدة منتهى الهدوء: يا جماعة، عيب كده، كفاية خناق، لازم نحب بعض. وفضل يتكلم معاهم عن التسامح والمحبة. والناس سمعوا كلامه؟ المفاجأة إنهم سمعوا كلامه فعلا، وقدر يصالح البلد كلها على بعضها تاني. وبسبب الموقف ده مكانة عطية عليت جدا، وبقى فعلا أكبر حلتوت محبوب ومحترم في القرية كلها. وبكده تكون خلصت حلقتنا النهاردة. قولي في الكومنتات ايه رأيك في حلقة النهاردة، ولو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك عشان تشوف كل الجديد.